مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض طبق بيعشقه الكبار والصغار، وباعتبار صرنا بموسم الأعياد الله يديمها على الجميع. رح نعمل مع بعض كعك العيد أو كعك الأساور بسميد وطحين وبعجينة ناجحة ومضمونة 100%، وبطريقة رائعة ما بتاخد معنا وقت أبدا. كعك العيد هو طبق شعبي مشهور كتير، وخصوصا ببلاد الشام الكل بيتفنن بصنعه وطرق إعداده والمطيبات اللي بتنضاف عليه. ناس بتعجنه بالزيت البلدي وناس بالسمنة والزبدة، بس بالنهاية بيبقى هالكعك مميز ومرغوب، وريحته الفواحة بس ينخبز وتفوح بالبيوت بتذكرنا بلمة العيلة وفرحة العيد وتحضيراته. لهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف كيف بيتحضر هالكعك اللذيذ وشو محتاج من مكونات ومقادير. محتاجين سميد فرخة، زبدة غير مملحة، حليب، زيت نباتي، طحين، محلب، ينسون، سكر، بيكنج بودر، ودقة كعك، سمسم، حبة البركة، حليب بودرة، وآخر شي الخميرة الفورية. أول شي منجيب كوب من الحليب منحطه على النار ليسخن معنا، وبعدين منضيف له كوب من الزبدة بمعدل 4 أصابع من الزبدة، رح تدوب معنا بفعل حرارة الحليب مثل ما ملاحظين، ومنضيف عليه كوب من الزيت النباتي، يعني محتاجين كوبين من الدهن لهالوصفة. نتركهم على جنب ومنحضر عجينتنا. محتاجين 3 كوب من سميد الفرخة، و3 كوب من الطحين، معلقتين كبار من اليانسون المطحون، ومعلقة كبيرة من المحلب الناعم، ونص معلقة صغيرة من الخميرة، و3 معالق كبار من الحليب البودر، معلقة سمسم، ومعلقة حبة البركة، ومعلقة كبيرة من دقة الحلو الكعك، ونص معلقة صغيرة من البيكنج بودر، و6 معالق كبار من السكر. وهلأ صار وقت المواد السائلة منضيفها على خليط الطحين، وبنعجن بخفة لتتكون معنا عجينة طرية. نحن عم نعجن بنشوف قديه بتتحمل عجينتنا سوائل. حطيت أول نص كوب وعجنت بخفة، ولاحظت إنه محتاجة كمان، فضفت نص الكوب التاني. يعني هاي الوصفة محتاجة بين الكاسة ونص وكاستين حليب، بنضيفهم بالتدريج. أول كاسة مع الزبدة مثل ما لاحظنا، وتاني كاسة نحن وعم نعجن. طبعا بنعجن بأطراف الأصابع من تحت لفوق مثل ما شايفين، لحتى تتكون معنا عجينة هشة بتدوب بالتم، ما بدنا اياها تطلع مثل الخبز. بنغطيها وبنتركها على جنب. وهلأ بنحضر حشوتنا. بنضيف لكيلو تمر مطحون 3 معالق صغار مليانين من القرفة وحبة جوز الطيب. فيكن تضيفوا مطيبات اللي بتحبوها، في ناس بيضيفوا هيل، في ناس بيضيفوا ينسون، هذا الشي بيرجع إلكن. وبنضيف عليها كمان شوية زيت نباتي، بنعجن لحتى نحصل على هالقوام الطري والناعم. وهلأ بعد مرور نص ساعة من الوقت بنتفقد عجينتنا، بنلاحظ قديشها طرية وناعمة. بنباشر بتشكيل. وهلأ رح فرجيكم كيف ممكن نشكل أساور الكعك بطريقة سهلة وبسيطة جدا. لاحظوا طريقة التشكيل. بمجرد ما نحشيها بالتمر بنكبسها كبسة خفيفة، نعمل ثقب بالمنتصف، بنلفها على الجهة التانية، ونضل نلفها لنعطيها هالشكل الدائري الحلو. طبعا فيكن تصغروا وتكبروا حسب المقاس اللي انتو بتحبوه. ممكن كمان نفتح العجينة بطريقة كأنه عم نحشي كبة، نفس الطريقة. بنعبيها بالتمر حسب الكمية اللي بتحبوها، بنشيل العجين الزايد، نعمل لها كبسة خفيفة لنوزع الحشوة بكل العجينة، ونفس الشي ثقب بالمنتصف، بنلفها على الجهة التانية لنحصل على هالنتيجة. هلأ بالنسبة لكعك العيد أو كعك الأساور، طريقة تشكيله نفس طريقة تشكيل المعروك يلي عملته بالفيديو السابق. يلي ما حضر الفيديو راح أترك الرابط إن شاء الله بصندوق الوصف. بنعمل العجينة على شكل مستطيل، بنحشيها بالتمر المبروم، وبندخل طرف فوق طرف مثل ما شايفين، نكبسها بالإصبع
وبنحصل على هالشكل التقليدي لكعك العيد. ممكن كمان نشكلها بنفس الطريقة، بس طريقة التسكيرة بتختلف مثل ما رح نشوف. بنبرمها، تتحكموا بالسماكة مثل ما بتحبوا. بنفوت طرف بقلب طرف بهالشكل، نكبسهم على بعض، بنظبط الشكل. وهذا الشكل التقليدي كمان لكعك العيد. وطبعا الخيار مفتوح قدامكم تعملوا الشكل اللي بتحبوه بالطريقة اللي بترتاحوا لها، بس نحنا مجرد عم نعطي أفكار. ومنكمل لنخلص كل الكمية. مثل ملاحظين قديش العجينة طرية وطيعة، بتساعدنا بالشغل وبالتشكيل، أبدا ما بتغلب مثل ما شايفين. بنحطهم على صواني عليها ورقة زبدة، وبنخليهم بعاد عن بعض. ممكن نخبزهم مثل ما هنن، وممكن نشكلهم وننقشهم بالملقط، بنعطيهم منظر جمالي مرتب وحلو مثل ما شايفين. هذا كله بيرجع لإلكم شو بتحبوا. شايفين شكله شو حلو. طبعا فيكن تختاروا النقشة اللي بتحبوها. بنحاول نمسك السوارة من النص حتى ما نخرب النقشة بإيدينا. ملاحظين؟ طبعا بعد ما نخلص كل الكمية، العجينة بتمسك معنا وبتجمد السمنة، بتجمد الزبدة، فهذا بيساعدنا على التنقيش بشكل أسهل. يعني من هون لنخلص كل الكمية اللي عنا، بنبتدي بمرحلة التنقيش، بتكون العجينة مسكت معنا. وطبعا بهالوقت بنكون محميين الفرن مسبقا قبل بربع ساعة على درجة حرارة فوق الوسط بشوي. بنحط الصواني على الرف النصاني وكأنه عم نخبز كيك بالضبط. بنحطهم بشكل متباعد، وهي شكلهم بالفرن. بننتظر عليهم لياخدوا اللون الذهبي الحلو من تحت. طبعا ما بنبالغ بشويهم وإلا بيحطب الكعك وبيبس معنا. بمجرد ما أخدوا لون خفيف من تحت، بنحمرهم تحت الشواية بهالشكل وعيننا عليهم. وهي شكلهم بعد ما طلعوا من الفرن، منظر ولا أروع، لون حلو وشكل مرتب، والريحة ما بتنوصف، ريحة البهارات، ريحة العيد. هذا غير الطعم، عن جد بنصحكم تجربوها وتستمتعوا فيها. هلأ بدي فرجيكم قلبها من جوا. لاحظوا كيف عم تقرش من برا ومن جوا طرية عم تدوب. لاحظوا العجينة شو هشة وبتفت. شايفين؟ هيك لازم تكون، يعني متماسكة وعم تقرش من برا، بس بمجرد ما نضغط عليها بتدوب وبتفرط مثل الغريبة. شوفوا قلبها من جوا. لاحظوا كيف غنية بالحشوة. طبعا هاد غير نكهة القرفة وجوز الطيب اللي ضفناها للتمر، عن جد عطتها إضافة غير شكل. بتمنى عليكم تجربوها وتستمتعوا بأطيب كعك أساور ممكن تعملوه بالبيت. هاي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم وما تترددوا انكم تطبقوها. ولا تنسوني من اللايك والسبسكرايب للي عم يحضرني لأول مرة. بتمنى تلاقوا كل المتعة والإفادة بالفيديوهات اللي عم نزلها، ولا تنسوا تضغطوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.